الإخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذه الصبيحة هذه الممطرة، هاك تشوف، باغي نطرح عليكم سؤال ونشوفوا طراش هذا التيواواطي هذه وتي والله وتزي والله، هذا القفلة هذه أصلها مين جات؟ هاي عمري ولا حبيت نخمم يعني ونبعد فيها مين جات. ساعة تبان لي من بانسو، ساعة تبان لي مانيش عارف من وين، mais لا حابين نعرفوا هذه أصلها مين. أنا 99% راني شبه واثق. طراش نشوفوا من العشية، نشوفوا طراش واش كاش خبر، كاش واحد يقول لنا كاش حاجة. هاتوا طراش نشوفوا. هذه هي، وكما نقولوها حنايا أمسية طيبة ونهار طيب على الجميع، وربي يعطيكم الصحة والهنا والعقل، والعقل ما كانش قدو. هذه هي، هيا ملاقاة الخير إن شاء الله.